قضت غرفة المشورة بمحكمة الاستئناف بالدار البيضاء بمتابعة كل من سعيد الناصري رئيس نادي الوداد البيضاوي لكرة القدم وعبد النبي بعيوي رئيس جهة الشرق المتابعين في ملف إسكوبار الصحراء بجنح متعلقة بقانون الصرف تهم بالأساس استيراد عملات أجنبية والاتجار بها بدون ترخيص. وأيدت الغرفة المذكورة في قرار لها قبل أيام ملتمس النيابة العامة القاضي بإلغاء إسقاط قاضي التحقيق جنحة الاتجار بالعملات الأجنبية، وهكذا تقررت متابعة سعيد الناصري بجنحة بيع وشراء عملات أجنبية بدون ترخيص من مكتب الصرف طبقاً للفصل 2 من ظهير 10/9/1939 والفصلين 1 و2 من القرار المؤرخ في 18/5/1940 والفصل 1 من الدورية رقم 1050 بتاريخ 19/5/1966 والفصول 1 و15 و17 من ظهير 30/1948 والتعليمات المتعلقة بعمليات الصرف لسنة 2013 مع تأييد القرار في باقي مقتضياته وحفظ البت في الصائر. وكان قاضي التحقيق تابع الناصري بجنحة المشاركة في استيراد عملة أجنبية بدون تصريح عندما تفوق ما يعادل مبلغ 10,000 درهم منصوص عليها في ظهير 10/9/1939 والفصلين 10 و12 من القرار المقيم لسنة 18/5/48 والفصول 1 و5 و17 من ظهير 30/8/1940. كما قررت الهيئة متابعة المتهم عبد النبي بعيوي من أجل المشاركة في استيراد عملات أجنبية بدون تصريح عندما تفوق أو تعادل مبلغ 100,000 درهم طبقاً لظهير 10/19/1932 والفصلين 1 و15 و17 من ظهير 30/2/1943 والتعليمات العامة المتعلقة بعمليات الصرف لسنة 2013 والفصل 120 من القانون الجنائي. وفيما يخص البرلماني السابق عن حزب الأصالة والمعاصرة بالقاسم ام فقد جرت متابعته بحسب المصدر نفسه إلى جانب كل من الطيبي إسماعيل ام بجنحة تصدير المخدرات بدون تصريح ولا ترخيص والمشاركة فيها طبقاً للفصول 279 مكرر مرتين و170 مكرر 3 مرات والفصلين 106 و121 من مدونة الجمارك غير المباشرة.